أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. الله إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. إنك أنت السميع العليم. رب